احلى جاتوه شاتوه هتعمليه بطريقه اقتصاديه بسيطه بدون لا بيض ولا زبده ولا لبن، وهيطلع معاكي هش وطري وطعمه حكايه كانك عامله كيك اسفنجي بالظبط. احضر الخلاط، هضيف فيه كوبايه من الميه الدافيه، لو عندك لبن نباتي استخدميه كوبايه من اللبن النباتي. هضيف عليه كوبايه من السكر، 3 معالق كبار من الكاكاو الخام ويكون كاكاو طعمه حلو. هضيف معلقه كبيره من الكريم شانتيه الخام. هضيف كمان مكعب شوكولاته خام حطيته في كيس تلاجة نضيف بالشكل ده وسيحته في ميه سخنه، هنزل بيه عليهم. نص معلقه صغيره من الفانيليا السايله او الفانيليا البودر متوفر عندك. اضرب المكونات دي كلها كده مع بعض، هنزل عليهم بكوبايه من الزيت النباتي اللي يكون طعمه حلو. هنزل سرسوب رفيع من الفتحه بتاعه الخلاط لحد ما قوام الصوص يتقل معايا بالشكل ده. قوام الصوص هاخد منه كوبايه وهاخد كمان ربع كوبايه هضرب بيهم الكريمه. كوبايه ونص من الدقيق، نص كوبايه هنخلهم كويس مره واتنين وتلاته عشان يديني هشاشه حلوه للكيك. نص كوبايه من النشا، باكو كيك شيف او بيكنج باودر، رشه صغيره من الملح، ربع معلقه صغيره البيكنج صودا. هقلب المكونات الجافه كلها مع بعض وانزل عليها بخليط الصوص اللي احنا عملناه. هقلب كل خليط الكيك كده مع بعض. هنزل بنص كوبايه من الميه السخنه الاول وهقلب الخليط. لو اتظبط معايا القوام تمام، لو احتجت ميه تاني اضيف، لان خليط الكيك يا جماعه في ايدينا. تقل الخليط بنزود ميه او لبن على حسب الماده اللي مستخدمينها. لو الخليط خفيف بنزود معلقتين دقيق. اخد معايا الخليط نص كوبايه الميه السخنه وبقى معايا بالقوام الجميل ده. في صينيه عندك ادهنيها دهنه خفيفه بالزيت ورشيها رشه خفيفه كده برضو من الدقيق وانزلي بالخليط. شايفين قوام الكيك؟ احلى كيك صيامي تعملي بيه جاتوه شاتوه حاجه كده تحفه. هنخبط خليط الكيك كده خبطتين بالراحه وبعدين بخله. دخله الفرن على درجه حراره 180 لحد ما الكيك يستوي، واكون مشغله الفرن من قبل ما ادخل الكيك ب10 دقايق علشان تاخد درجه الحراره المظبوطه. اعمل الكريمه، نص كوبايه من الكريم شانتيه الخام النباتي وده بيتباع عند محلات بيع مستلزمات الحلواني. هجيب نص كوبايه من الميه الساقعه المتلجه بالشكل ده، هنزل شويه بشويه واضرب. ده شكل الكريمه بعد ما ضربتها بالميه. هنزل عليها بمعلقتين صوص الشوكولاته اللي خليناهم، هضيف عليها الكريمه. سوينا الكريمه بالشكل ده، نضيف صوص الشوكولاته اللي احنا شايلينه، نفرد الصوص بالشكل ده على الكريمه. هزينها بشويه من جوز الهند. احلى جاتوه شاتوه هتعمليه بابسط واسهل طريقه من غير لا بيض ولا لبن ولا سمنه ولا زبده، وحاجه كده تحفه.